حارس امن خدام في الحبس وبالليل كيسمع صوت غريب جاي من زنزانه قديمه. كيمشي يشوف شنو واقع، ولكن كيتصدم ملي كيعرف بلي هاد الزنزانه اللي خرج منها هاد الصوت مسدوده من شحال هادي وما فيها حتى شي واحد. والاغرب من هادشي كامل ان الصوت ما كانش غير صوت عادي، كان صوت غريب، شخص كيغوت وما كيغوتش غوات عادي، كان شخص كيغوت وكيقول جمله اللي غريبه بزاف: علاش حرقتوني؟ فهاد القصه غادي نعرفوا شنو وقع لواحد الحارس في حبس قديم، علاش هاد الزنزانه بالضبط كانت مخوفه للمساجين والحراس، وشنو هو السر اللي خلاها مسدوده وما يدخل لها حتى شي واحد. ما نطولش عليكم، نبداو. القصه حكاها واحد السيد كان خدام في واحد الحبس قديم في التسعينات. في داك الوقت الخدمه ديال الحراس ما كانتش سهله، خصوصا في الليل كيكون السكات في الحبس، الممرات خاويه والحيطان القديمه كتعطي واحد الاحساس ثقيل على القلب، بحال الا البلاصه كلها كتخبي شي اسرار ما خص حتى شي واحد يعرفها. هاد السيد كان انسان بعقله، ماشي من الناس اللي كيصدقوا اي حاجه بسهوله. كان خدام سنوات في الحراسه وشاف بزاف ديال المواقف غريبه، ولكن الموقف اللي طرا ليه اللي ما عمر غادي ينساه هي القصه اللي غادي نعاود لكم اليوم، اللي عمرها خرجت من بالو. كيقول ان في واحد الفتره تحول من الخدمه ديالو العاديه لواحد الحبس بعيد، حبس قديم كبير وبين عليه دازت عليه سنوات طويله. من اول نهار وصل تما حس ان الجو مختلف، ما كانش عارف كيفاش يشرح داك الاحساس، ولكن كان كيحس ان البلاصه ماشي عاديه. بالنهار كلشي كيبان طبيعي، حراس داخلين خارجين، مساجين الى اخره، ولكن غير كيطيح الليل كلشي كيتبدل. وكان كيتقال ما بين بعض الحراس انه كاين واحد الجناح قديم في الحبس قليل اللي كيقرب ليه بالليل، ولكن هو ما عطاش الموضوع اهميه، قال يمكن غير الموظفه القدام بغاو يخلعوا الموظفه الجداد. حتى لواحد الليله وقعت واحد الحاجه خلاتو يبدل الراي ديالو كامل. في ديك الليله كان خدام في واحد البوست برا مقابل واحد البنايه قديمه داخل الحبس. الساعه كانت متاخره، الضوء قليل والسكات في البلاصه لدرجه اي صوت بسيط كيتسمع من بعيد. كان واقف كيحرس كيدور بعينيه في كل بلاصه وكل شيء عادي. شويه سمع واحد الصوت، في الاول كيسحبوا غير الريح ولا شي باب تحرك، ولكن من بعد الصوت بدا كيبان واضح. كان صوت راجل كيبكي، ولكن ماشي بكاء عادي، كان فيه الحزن والغضب وفيه واحد الوجع اللي كيخليك توقف بلا ما تحس. الصوت كان جاي من بنايه قديمه. الحارس وقف كيتسنى، قال لي يمكن شي سجين مرض، يمكن شي حد وقع ليه شي مشكل. ولكن الصوت بدا كيزيد، ومن بعد بدا كيسمع دقات قويه على الحديد بحال شي واحد كيضرب الباب بيديه وكيحاول يخرج. الحارس بدا كيتلفت، شد الكشاف ديالو وركز على البنايه، وفجاه شاف الخيال ديال واحد الراجل في الزنزانه. كان واقف مور الحديد كيضرب في الباب، ومن وسط هاد الغوات كامل كان كيردد جمله واحده: علاش حرقتوني؟ الحارس تجمد في بلاصتو، ما فهمش شنو واقع، ولكن بحكم الخدمه ديالو اول حاجه جات في بالو يمكن يكون شي سجين في خطر. ما كانش عنده الوقت باش يفكر بزاف، تحرك بالزربه ناحيه البنايه وبدا كيقرب من الباب الرئيسي باش يدخل. ولكن قبل ما يوصل خرج ليه واحد الحارس اخر من الداخل وشدو من كتفو، قال ليه فين غادي؟ جاوبو بالزربه: كاين واحد السجين في الزنزانه كيغوت وكيضرب الباب بيديه، خاصنا نمشيو نشوفوه. الحارس الاخر بقى ساكت شويه كيشوف فيه بطريقه غريبه، ومن بعد قال ليه: خلي هاد الزنزانه عليك. الحارس الاول ما فهمش، قال ليه: كيفاش خليها عليك؟ واش ما كتسمعش الصوت؟ كاين شي واحد كيتالم ولا كيتعذب تما؟ ولكن الحارس الاخر قال ليه جمله خلات الدم يبرد في عروقه، قال ليه: هذيك الزنزانه مسدوده من مده طويله وما فيها حتى شي واحد. الحارس الاول بقى كيشوف فيه، ما قدرش يتيق، قال ليه: مستحيل، انا شفتو بعيني وسمعته بودني. الحارس الاخر ما بانش عليه متفاجئ، بحال الا سمع هاد القصه من قبل. قال ليه: سير شوف بعينيك. ومشاو بجوج للزنزانه. الممر كان طويل ومظلم، كل خطوه كيديروها الصوت كيولي اخف. قربوا الباب، الصوت حبس، ما بقى لا بكاء لا دقان لا حركه. وصلوا للزنزانه، لقاو الباب مسدود والغبره باينه عليه وبين ان مده طويله ما تحلش. فتحوه بصعوبه ودخلوا يشوفوا. الزنزانه كانت خاويه، ما كاين لا سجين لا فراش لا اثر ديال شي واحد كان تما، غير حيطان قديمه، ريحه الرطوبه والسكات كيزيد الخوف. الحارس الاول بقى واقف ما قدرش يهضر، حيت قبل دقائق فقط كان شاف خيال من نفس البلاصه، سمع صوت، سمع دقان وسمع غوات، ولكن دابا قدامه غير زنزانه خاويه. هنا الحارس الاخر قال ليه: راك ماشي انت الاول اللي سمعتيه. هنا بدات القصه الحقيقيه. الحارس القديم شرح ليه بلي ديك الزنزانه عندها سمعه خايبه وسط السجن. قال لي بلي بزاف ديال الحراس سمعوا نفس الغواش خارج من هاد الزنزانه، كاين اللي سمع البكا، كاين اللي سمع الدقان على الحديد، كاين اللي سمع نفس الجمله: علاش حرقتوني؟ ولكن كل مره كيمشيو يشوفوا كيلقاو الزنزانه خاويه. حتى المساجين من قبل كانوا كيتشكاو منها. قال ليه ان في واحد الوقت الاداره كانت كتستعمل ديك الزنزانه بشكل عادي، ولكن اي سجين كيدخل ليها كيطلب يخرج منها. شي وحدين منهم كانوا كيقولوا ان بالليل كيسمعوا صوت رجل كيبكي حداهم، شي وحدين كانوا كيقولوا باللي كيسمعوا الصوت ديال شي واحد كيتنفس في الجنب ديال الزنزانه، ولكن ملي كيشوفوه ما كيلقاو حتى شي واحد. وكاينين اللي كانوا كيحسوا بثقل كبير فوق الصدور ديالهم، خصوصا ملي كيحاولوا يصليو ولا
يقراو شي ايات. واحد من المساجين قال باللي فاق في الليل على صوت قريب من ودنيه كيقول لي علاش حرقتوني. من داك النهار ولا كيرفض يدخل ديك الزنزانه نهائيا. الامور بدات كتعاود حتى ولات الشكايات كثيره. الاداره حاولت تلقى تفسير، قالوا يمكن الرطوبه، يمكن الريح كتدخل من شي بلاصه وكدير اصوات غريبه، يمكن المساجين كيتخيلوا بسبب الخوف والضغط. ولكن المشكل هو انه حتى الحراس اللي عارفين البلاصه مزيان كانوا كيسمعوا نفس الصوت، نفس الغوات، نفس الجمله، علاش حرقتوني. وهنا بداو كيسولوا الناس شنو واقع في هاد الزنزانه، واش شي واحد مات فيها من قبل، واش كاين فيها شي سر قديم، ولا غير الحبس كامل حامل طاقه الالم والعذاب. الحارس القديم قال لي بلي ما كاين حتى شي جواب رسمي، ولكن كاين اشاعات كثيره كتدور ما بين الناس اللي خدموا تما. شي وحدين قالوا بلي شي سجين مات تما في ظروف غامضه، وحدين اخرين كيقولوا بلي شي واحد كان تما كيتعرض للتعذيب قاصح في ديك البلاصه وبقى الصوت ديالو حاصل تما. كاين اللي قال بلي داكشي اللي كاين تما ماشي انسان، ولكن شي حاجه اخرى كتقلد الصوت ديال الانسان باش تخوفنا. ما كان حتى شي واحد متاكد، ولكن اللي مأكد هو ان الاداره من كثره المشاكل قررت انها تسد ديك الزنزانه وما تبقى تدخل ليها حتى شي واحد. ومن داك الوقت بقات خاويه. ولكن الغريب ان غلق الزنزانه كاع ما حبس الصوت، بالعكس بعض الحراس ولاو كيقولوا ان الصوت كيبان اكثر خصوصا بالليل. الحارس اللي حكى القصه قال ان من بعد داك النهار ولا فوق ما جات نوبته في الحراسه قريبه لديك المبنى كيبقى عينيه عليها، ما كيبقاش حاس براسو خدام في حراسه عاديه، ولا كيشعر بحال الا كاين شي واحد كيراقبو من الداخل. بعض المرات كيسمع دقات خفيفه، وبعض المرات كيشوف من بعيد بحال الظل ديال شي واحد كاين تما، ولكن ملي كيركز ما كيبان والو. كان كيقنع راسو ان العقل ديالو غير تاثر. ولكن واحد الليله اخرى تاكد ان الموضوع ما سالاش. كان واقف في البوست ديالو والجو هادئ، فجاه سمع نفس الصوت، ولكن هاد المره كان اخف، بحال شي واحد كيبكي من بعيد. ما تحركش، بقى واقف، حاول ما يعطيش الموضوع اهميه. ولكن من بعد سمع الحديد كيتضرب 3 ديال المرات، ومن بعد جا الصوت. علاش هاد المره ما مشاش يشوف، بقى في بلاصتو وقرا القران وتسنى حتى عاود حبس الصوت. من داك النهار عرف علاش الحراس القدام كانوا كيقولوا للحراس الجداد ما تقربوش لديك البلاصه، ماشي حيت هما جبناء، ولكن حيت شافوا وسمعوا حوايج غريبه. القصه سالات، ولكن السؤال بقى مفتوح. واش فعلا كان الصوت ديال شي واحد مات في ديك البلاصه؟ واش الزنزانه كانت حامله اثر ديال شي ظلم قديم، ولا الحبس بما فيه من وحده وخوف والم قدر يخلق واحد الرعب اللي كيخلي الانسان يشوف ويسمع حوايج ما كايناش؟ بالنسبه لي اكثر حاجه مرعبه في هذه القصه ماشي الزنزانه الخاويه ولا حتى الصوت اللي كيخرج منها. اكثر حاجه مرعبه هي انك تكون حارس امن، خدمتك هي تحمي المكان، ولكن تلقى راسك قدام شي حاجه ما قادرش تفهمها. حيت ملي كيكون الخطر انسان كتقدر انك توقفه، ولكن ملي كيكون غير صوت خارج من زنزانه قديمه شنو غادي دير؟ وانت شنو هو الراي ديالك؟ واش داكشي اللي كيسمعوه المساجين والحراس غير تخيلات بسبب الجو ديال السجن، ولا فعلا كاين شي سر قديم بقى مربوط بديك الزنزانه؟ كتب لي الراي ديالك في التعليقات. ولا عجبتك هاد القصه دير اشتراك في القناه وفعل الجرس. نتلاقاو في القصه الجايه.